partying, horsing around. Someone out there at the same time is working hard. Someone is getting smarter and someone is winning. Just remember that. La famille, bien. الضحكة هادي هادي اللي نخويا في الصراحة راني كاو 8 الصباح هادي دونك وقت لو بروميير روبا ديال النهار كي شفتو في لو تيتر دونك vous vous en doutez bien je suis en sèche دونك في لا فان ديال لا سèche وي مازال فايق خاسر دونك فان دو سيش كي يجي فان دو سيش تجي تتكون فورسيمون في لي كالوري هابطين تتكون في المود جو تتكون في العذاب دونك غادي نعطيكم لي روبا اللي تندير بوندون لا فان دو سيش داكور كيف قلت لكم كارز ناقص المود ديال الجو كتب لكم مود جو الواحد اللي كيتهنى من لاصاش اللي كيدير غير بريز دو موسكل ما كيديرش بريز دو ماس خايبه هو اللي كيتهنى اوه تحرقت صاحبي بون فطور السلطة البيضات معدودة سمحوا لي الدراري ما قديش نتسنى الجوع السلطة البيضات عندي فيهم جوج صفر والشي الاخر بيض داكور كيف عارفين كنت عطيتكم واحد الفيديو ديال لو ديبي دو ساج كنت ناخذ فيه فلوكون دافوان كذب عليكم فلوكون دافوان جوني بلان الكو طلع ليا فراسي جوني مار جون بو بلو فلوكون دافوان صافي سطاني autant في لا بريز دو ماس داكور ملي كنت نصوب داك موسلي ميزون داكور مي دابا في لاسيج جون بو بلو طلع ليا فراسي او ليو دو فلوكون دافون بلاصه الفلوكون دافون شنو خديت طاف واحد اون بورسيون اون ترونش دو بان دومي كومبلي داكور تنركز عليها كومبلي ديال الزرع ما تاخذوش الاخر البيض هذاك سي تخربيق اللي يجي طالع مفرقع بون وكاين فرق بين فلوكون دافوان وهاد البان دومي البان دومي عنده واحد اللي يجي شويه طالع على الفلوكون دافوان مي خويا ماشي مشكل جو بونس نسالو جو بونس لي يجي خويا تتهبط تفطر وتتفقس هادشي العار ما نقوليش هادشي العار اما قولي انا كيفاش غادي ننجح لاصيش ديالي كيفاش غنجح فيها بهادشي قدام عينيا والله ولا ما كان عندك شي مونطال داسيي مونطال ديال السبوعه والله لا طفاتيه في هاد لاصيج اوغوزمون قربنا لافان لاصيج دونك مع هادشي شنو نزيد تناخد كاز الماء اوكي كاز الماء شنو ندير فيه كيف ديما يلا الناس اللي متبعين بشحال هادي ملتي فيتامين مهم بزاف البارح حطيت لكم واحد التصويره في لاباج فيسبوك وفي انستغرام ديال لي كومبليمون اليمونتير اللي تنستعمل اي لا بلوبار شحال 90% محيد الملتي فيتامين ومحيد لوميغا 3 ومدخل تخابيق باغ اكزومبل السيكات وداكشي هذاك البوستر هو تقدروا تاخذوه انا تناخذو مره واحده في السيمانه تناخذو نهار ليكس اليوم نهار ليكس اليوم خويا داك ارنولد حلمت به الليله موتيفاني اصاحبي نط قلت والله تنقرا قاعدين المهم دوك الفخار دونك قلت لكم ملتي فيتامين مهم بزاف راه هو لي فيتامين هما اللي يسون à l'origine ديال لي كومون سا سابيل ديال لي رياكسيون شيميك في الجسم ديالكم في لو كور ديالكم داكور دونك داكشي علاش لي فيتامين مهمين بزاف اي مع هادشي تناخذ دو كابسول ديال اوميغا 3 سولتوني شنو هو فيش اويل هي الزيت ديال الحوت اوكي اي سي اكسيلونت من احسن لي سورس ديال الاوميغا 3 اللي كاينين علاش باسكو علاش نقول لكم مهم بزاف باسكو حنا في الاليمونطاسيون ديالنا كامله اون جينيرال كو سوا داكشي تاكلو في البواطه وداك التخلق كامل عامر مفرقع باوميغا 6 الوغ كو الجسم خصنا بلوس دوميغا 3 خصنا اكثر من اوميغا 3 كو الاوميغا 6 خصنا نديرو ان ريكيليبر داكور داكشي علاش خاص الواحد يزيد في السوبليمونطاسيون ديالو خصو يزيد اوميغا 3 مهم اوميغا 3 فاش كيليق انا غادي ندخل معكم في درس كينقص واحد شويه داكور من لا دوري ومن لانتونسيتي ديال لي كورباتور ما تبقاش تحس لي كورباتور بزاف وما كيطولوش عليك داكور هذه الثانيه هذه الاولى باغ الثانيه لا بريسيون ارتيريال ديالك تتنقص
والطو دو كوليسترول حتى هو كينقص. شنو مازال راه فيه تيلمون ما يتكال. عرفتي شنو انا غادي ندير عليه اون فيديو سبيسيال داكور كوم سا نهنيكم باسكو سينو الا دخلت في التفاصيل غادي نطولوا لا فيديو بزاف. عزيز عليا الدراري اللي كيبغيو يفهموا داكشي علاش بريفير نعطيكم داكشي كونسونطري بيان ديتايي في اون فيديو سبيسيال. قبل ما ناكل تفكرت بعدا حاجه مهمه شاك فان سيمين ولا ديبي سيمين. دونك اليوم درت انا الحد معكم نتوما لا بوزي دونك وصلت 96 كيلو فاصلة 3 اون ساشون كو لا بريز دو ماس كيف قلت لكم كيف عرفتوا اول مره في حياتي غندير بريز دو ماس داكور وطلعت ل 105 كيلو. دابا شحال 96 نقولوا طيحت 9 كيلو طيحت 9 كيلو في شهرين مي فريمون تماسيت فيها بزاف وي عاونتني شويه. مي بالنسبه لخدمتي انا بالنسبه لي شوتينغ اي سورتو دابا افيك نوفو زونغاجمون مع نايك و سامسونج و لاينز باردون جو بونس العام الجاي ما غنبقاش ندير بريز دو ماس. انا راكم واحد التصويره تموتوا بالضحك. شوفوا شوف لا بريز دو ماس اللي عطاتني شو قداش كنت فوكس اصاحبي. شوف تبارك الله هادشي على ماس. هنا كانت فيا 105 كيلو هنا كانت فيا 105 كيلو اي دابا 96. دونك غادي نقصو ما بقاش بزاف نطيح واحد 1 كيلو جو بونس 1 كيلو 2 كيلو ديال باقي واحد شويه ديال لا فلوت واحد شويه ديال الماء وديك الساعه نتهنى. دوزيام روبا لا جورني فراتي دونك 12 هاجي ما كليت والو مع العشاء. ما تعقدتش ناكل مع العشاء. الا كليت مع 8 ما يجيني الجوع حتى ديك 12 ونص. دونك 12 هادي لو روبا اللي عندي مع 12 غنقول لكم وقت الغدا. بون تناخذ لا داند انا تنطيب لا داند على حساب يومين داكوغ. تندير في تيبيروار كوم سا ما نبقاش اشاك فوا نطيب داكوغ. لا داند تندير فيها غير العطريه وتندير فيها السودانيه والبصله والربيع هكا باش نطيبها كوم سا كيعطيك شويه المذاق. اوكي هذيك لا داند ناشفه بحال البلاستيك تعيش منها. مع هادشي سورس دو كابز تناخذ غير بطاطا حلوه وحده داكوغ. ما تنكثرش بزاف الكابز. مي اليوم خديت واخا بون هادشي كيبان لكم والو مي راه دوزت واحد 10 ايام ديال سيتوجين. اوكي خديت هادي اليوم باسكو عندي الليغز كيبغيو الكابز اي كوم ليغوم في الخضره. ناخذ فلاسيش اللي كيليق ليا انا اللي زعما كيقهمني و بريسك بون ما نقولش لكم زيرو كالوري مي فيبل تري فيبل كالوري. خويا ما كاين ما احسن من لا سالاد ماروكان. عندك فلفله بصله كونكومبر الخيار الا ما خفت نكذب والمطيشه. دونك هادشي كامل لاستيوس. غتاخد زيت العود بلاتي سمحوا لي الدراري انا ما تنخدمش بلا لابار. دونك غنحط هادشي هنا زيرو. زيت العود ما خصنيش نفوت 8 غرام 8 زيت وقف. الله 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 الله. شنو نديرو دابا اللوح؟ لا ديها حرام ماشي مشكله الدراري ماشي على 3 غرام. سمحوا لي راه عندي غير الدوحه اللي خدامه وتندير معاه البزار سالاد ماروكان الا بنجي. فوالا نكثر هادشي داكشي السودانيه والبزار وهذا عزيز عليا. فوالا دونك تناخذ غطاء تندير فيه شويه ديال لا داند تندير ديما 200 غرام. غنقطع البطاطا حلوه سورس دو كابز والخضره تاخذوا افولونتي تتشبعوا داكوغ. انا تناكل لي ليغوم حتى نشبع صافي. دونك عندكم لوميغا 3 ديالكم عندكم فيبر عندكم غلوسيد عندكم بروتين ومع هادشي تنعاود زيت السودانيه. هذا الدوزيام روبا ديالي تناخذو 3 سوايع قبل. لو تروازيام روبا 1 اور ساعه قبل المعشى باش يسمحوا لي. الحمد لله ساعه قبل لونطرينمون تناخذ ديما بانان داكور. اون بانان بور الكابس كوم سا يكون عندك اسي دينيرجي باش تدفع ثقيل. ميم فلاسيش اون بانان مزيانه باسكو تتكون الكابس عندك ناقص نهار كامل. دونك خاصك ان بو دو كابس قبل لا سيونس. دونك خديت بانانه وحده نص ساعه قبل لونطرينمون غناخذ. الوغ غناخذ 5 غرام ديال الكرياتين. غادي ندير معاها بوستر
اوكي اون سكوب ديال البوستر وغادي ندير معها اون سكوب ديال الفات بيرنر. الوغ سولت سعد ديال مي بروتين نوتريسيون قال لي ماشي مشكل تقدر تخلطهم دونك غنخلطهم. كيف قلت لكم بري ورك اوت تناخذو غير نهار الفخاد، سينون لي زوطخ جور تناخذ قهوه بنانه. اليوم غناخذ بري ورك اوت انارشي مع بنانه. وكيف ديما توجور بيان ايكيبي، جوج قراعي ديال الايطونس ديال الماء، هادشي اللي خاصني انا في هاد لاسيونس. دونك ومن بعد ديريكسيون على صال نخدمو شويه هاد الفخاد هادو، غادي ناخدو 10 غرام ديال البي سي ا تنخلطها ديما في قرعه الماء ديال الايطونس. غادي ندوزو ليكس، غادي نتعذب شويه نوصل خاويه كلشي في البيسين. دايو معايا الدراري ليكس اون بيسات الموت. دونك بيسات شنو هو ملي تجمع دو زيكزارسيس ديال نفس جروب مسكولير. باغ اكزومبل دير دو زيكزارسيس ديال لي كوادريسيبس، دو زيكزارسيس ديال لي زيسكيو، تكومبينوهم بجوج سيري عند دوز دير منها بعد لي سيري عند دوز ليكزارسيس الاخر. دونك درت دو بيسات كوادريسيبس، دو بيسات لي زيسكيو و ان بيسات لي مولي. سي انا عزيز عليا البيسات، وليت تنديرو في سورتو في لاسيج باسكو كيخلي الكور ديالك، كيخلي الريتم كاردياك كيبقى طالع، دونك دوكو تعرق بزاف. ندوزو كاتريام روبا ديال لا جورني. وي تنحسبو روبا بحالو بحال بوست ورك اوت، بحال بري ورك اوت. دونك اش غادي ناخد في هاد كاتريام روبا؟ عندي بون عاوتاني كيف ديما مع شاك فوا تنكون في لاسيج تنسى التشيكل ديالي. دونك شنو درتو في قاع الماء؟ دونك درت 40 غرام ديال ايزوسون معها 5 غرام ديال الكرياتين. بالنسبه للناس كيقول لك الكرياتين في لاسيج تاخذها ولا لا، انا تناخذ لا كرياتين في لاسيج وتقدروا تاخذوها في لاسيج. علاش؟ باسكو لا ريتونسيون دو ديالها ماشي سو كوتاني، ماشي على اللحم، سي انترا مسكولير داخل المسكل. دونك سي ان افونتاج، كيبقى المسكل ديالك كيبان تو فوا باقي من الفوق شويه. دونك شعل الضو ولا هكا احسن. الواحد قبل ما ياخد الشيكر ديال لاوي ديالو جو كونساي ياخد كيف ديما دي سورس ديال الكابز. داكوغ دونك هنا عندي 3 تمرات، تقدروا تاخدوا اما التمر، اما تاخدوا العسل، اما تاخدوا البنان. داكوغ خاصكم ان غلوسيد انديس غليسيميك يكون طالع باش يدير لك، باش يعطيكم بيك دانسولين. دونك فوالا بالنسبه لي زونطرينمون ديالي اللي كيبغي يتبعهم لا فامي تلاقاو سور سناب. داكوغ دونك انا غادي نشد الطريق دابا، يلا نشد الماتش ديال البلاصه. oblige une perte de balle. Et c'est évident comme nous le Barça. Mi-temps. Profite باش ناخذ لو ديرني روبا ديالي. دونك 5e روبا. هي هذيك انا خسريت لاصال مع ديك 6 دابا 8 واحد ساعه ونص. تشيكر خديتو مع السونس، دونك دازت ساعه ونص بين لو ديرني تشيكر و لو بلا لو روبا اللي غادي ندير دابا. دونك بور لو روبا انا نهار تنخدم ليكس تنبغي ناخد كفته. داكور بلاصه لا داند لونطرينمون اللي من بعد. داكور سي بلوس دو كالوري، كيف عارفين لا فيوند روج فيها لا كرياتين، ماشي مشكل. مع هادشي غادي ناخد غير واحد شويه ديال الريبازماتيك. خصنا نعبدو كلشي عاوتاني صحي ديما. الوغ الروز غادي ناخد غير 100 غرام، 100 غرام ديال الروز محسوبه معبوره وهي طايبه. دونك غادي تجيني غير شويه غيان دو تو. فيوند هاشي كفته هاهي 250 غرام ديال الكفته. اي بيان سور الخضره كيف قلت لكم لي ليغوم تناخد افولونتي. لا ميم سالاد، لا سالاد ماروكان جو بونس هي اللي بدات تنفعني، تتقهم لي وما فيهاش لي كالوري بزاف. دونك هذا هو لو 5e روبا اللي غادي ناخد دابا. نزيد فيه واحد 8 غرام بالحساب ديال زيت العود ونطلعو نكملو الماتش. 10 dernier repas la journée. donc 6e repas شنو ناخد فيه؟ تناخد نورمالمون خصني ناخد كازين، مي ما بقاتش هي لا كازين. دونك غادي نعوضها باش غادي نعوضها بلا واي ايزوسون. ونعطيكم واحد لاستوس الا بغيتو لا واي زعما بغيتو تاخدو كازين بون بعدا باش نتفقوا باش تقدر تعوض الكازين تقدر تعوضها ببيرلي. مي انا في لاسيش نحاول نحيد لاكتوز. دونك بات بيرلي كاينه اون اوتر التيرناتيف هي تاخد لا واي وتزيد معها اون سورس ديال لي ليبيد ديال الدهنيات. باغ اكزومبل هنا عندكم اوميغا 3 وكاين نوع كاجو. هادو كيتقلوا لا ديجيسيون، فهمتي؟ ماشي كيرد لا واي اون كازين، لا تقريبا واي سي ان بو لو ستيل واي كيتقل لا ديجيسيون. دونك هذا هو الحل، سي سكو جو بو فير. دونك غادي ناخد 20 غرام ديال نوع كاجو ولا ديال الكاوكاو ولا ديال اللوز ولا ديال كاع اللي بغيتو. اي تناخد ديما 2 فيش اويل
اكسلون سورس ديال الاوميغا 3 تناخذ جوج قبل الناس. دونك العشرة يلا نصاد حتى انا بور ريكوبيري من ليغز. هذا سي لو ديرني روبا اللي غادي ناخذ اليوم. بالنسبه للناس كيقول لك كومون تو بو سيشي افيك 6 روبا بار جور، تجيهم بزاف لي روبا بزاف كيقول لك ما يمكنش تسيشي. لا غير باش تكونوا عارفين سي كو في لاسيش انا جو سوي ا 2200 كالوري 2200 كالوري في لاسيش بزاف لي روبا. الوغ في بريز دو ماس بزاف لي روبا كانت في 4000 كالوري 4000 كالوري. راه كلشي كيتلعب على لي كالوري ماشي على لي نومبر دو روبا مي على شنو تاكل في دوك لي روبا وشحال تاكل في دوك لي روبا باردون. دونك لي كونتيتي يفو سافوار جيري لي كونتيتي و لي غلوسيد ديالكم. لا سيش تخدم بلي غلوسيد. دونك انا لقيتوني دابا جو دوا امبريمي لا دييت اللي غادي نتبع غدا الاثنين. دونك لا نوفيل سيمين غادي نهبط ل 2000 كالوري. دونك كنت في 4000 كالوري ديرنيير ماشي ديرنيير سيمين جو بونس غادي بقات لي 2 سيمين ديال لاسيش. هذا سي بروغرام بيرسوناليزي مصوب ليا انا. فوالا هادشي كامل راه كاين اللي شاف في سناب شحال محتاج من بروتين بروميير سيمين. هذا البروغرام هنا شحال عندي ديال الكارس فوكس. دونك غلوسيد عندي 137 غرام في النهار، ليبيد دهنيات عندي 74 غرام، بروتين عندي 214 غرام، اي سكر 18 غرام. هادي قليله، هادي جايه سورتو من البنان. فوالا دونك عندي بريسك 50% ديال البروتين. فوالا دوزيام سيمين هادي ديال السيمانه الجايه. دونك غادي جوست نامبليمي لو بروغرام ديالي. دونك فوالا ها هو البروغرام اللي غادي نتبع هاد لا سيمين. فوالا غنتبع هاد لا سيمين. جو بونس غادي نخليكم هنا. يلا انا ندخل نعس لا فامي بلاتي فوكس عليا. غادي نخليكم هنا لا فامي. جيسبر الفيديو تكون عجبتكم. قولوا لي في ليسباس كومونتير شنو الفيديو بغيتو نخدم بار لا سويت. داكور انا موجد لكم دي سوجي على لا رونتري des programmes pour débutants داكشي كامل. et en même temps قولوا لي كي جاوكم لي نوفيل ترانزيسيون باسكو ما عرفتوش لاحظتوا كاين دي ترانزيسيون ان نوفو ستيل في لي ترانزيسيون في لي فيديو. دونك فوالا جو بريفير ناخذ وقتي في لي فيديو ونعطيكم ان تروك دو كاليتي بلوتو كو نكون واحد العوار. دونك فوالا باش تبعوا كيف قلت لكم هاد العام ما غاديش لا بريز دو ماس، غادي ندير اون بريز دو فوليوم باسكو بلي زونغاجمون اللي عندي جو بو با مبيرميتر نوصل لطابوز شي شوتينغ. دونك بريز دو فوليوم. بغيتو تتبعوا لي زونترينمون لو سلاف على لا فان لا فيديو كيف ديما باش ابوناو لا شين وراكم هنا باش تشوفوا فيديو موتيفاسيون وراكم نشوفك في فيديو الجاي.